عوائلنا احترقت بالمستشفى. الله لا يعطيك الكاظمي. ابو شارع. عوائلنا احترقت. المستشفيات ما سلمنا منها. ما نحكي ما نحكي ما نحكي. تصعيد. رجع لاهلي. ثلاثة ثلاثة. الله اكبر على الكاظمي. ثلاثة بيوم واحد.